اللي هو اكثر شيء accurate بالعالم، يعني هذا اكثر شيء نظامي بالعالم، لانه اذا في حال بتفرق كل ساعة، كل ساعة بتفرق ثانية على فترة جمعه ماشية، يعني بعطيك موعد بيجي ثاني نهار. انتم ماشيين يا جماعة، انتم موسيقية، بتشوفوا بالفيلارمونيك في عندك 150 عازف، اذا كل واحد بتاخر millisecond عن الثاني يعطيكم العافية، dissonance، يعني اسوء موسيقى بتسمعها بحياتك، نشاز. فمشان هيك ال musicien بده يكون عنده discipline كثير عالية، بده يكون عنده انضباط جدا عالي، مثله مثل الجيش، مثله حتى اكثر من الجيش. الجيش اذا ماشيين صف مرصوص وعم يدعسوا، اذا وحده نزلت اجر قبل اجر بربع ثانية عادي مش مشكلة، بس بال musique ما فينا نكون ماشي على الايقاع والايقاع ينزل قبل الايقاع بربع ثانية، مشكلة، بفوت بالحيط. فهالقد ال musique هي discipline. بفهم حماسكم وبقدر حماسكم، وبرافو انكم هالقد محمسين انه كل ما تشوفوا ميكرو وتغنوا هيك، بس ما فيكم. بدك تنظم حالك، جسمك له حق عليك، جسمك بده يرتاح. في شيء اسمه ال period، هي recovery period. بتتعب حالك بمحل جسمك تعب، بدك تعرف تسمع له. كتير مهمة تعرف تسمع لجسمك يا أستاذ يا حبيبي. هو بيطلب، أوقات أنت بتغض النظر، بتطنش. ما فيك تطنش، لأنه إذا بتطنشه مرة على مرة بده يدفعك حقهم بعدين، يعني خلص رح يجبرك ياخذ اللي هو بده إياه. فبترجاكم لما ما يكون عندكم مغنى روقوا، ارتاحوا. عم يجوا الاساتذة يدربوكم. مدام ماري اجت اليوم؟ لا. ما بعرف، ما بعرف اي متى بتجي، anyway ما بعرف اي متى بتجي، بس لما تجي هي تشتغل معكم بتشتغلوا معها بالوقت اللي ما عندكم كثير فيه، يعني مش مسموح مثلا منا مش طالع صوتها، انت صوتك عم بيخونك ثلاث ارباع، يعني ايه ما فيكم، ما فيكم. انه جوا دخل اتخنقت. صبايا بالاخر 4 اشهر قلت لكم اياها امبارح معسكر، صدقني هيك بطيروا، هيك هيك اسرع ما انتم متخيلين بيكونوا طايرين. ما معكم وقت تلعبوا. انا بشوف، انا كل ما واحد تشوف ميكرو هيدا عم يلعب، ولو حتى عم بغني، مش انتم شغلتكم تغنوا ومفروض فيكم هلا تغنوا، عم تلعبوا. لا، ما عندك شيء ترتاح. وصلوا اغاني هلا I'll make sure انه اليوم اكيد 2 CDs يكونوا معكم، يكونوا شغالين. بدي اياكم تحفظوا. امبارح حكيت نقطة كثير مهمة عن قصة الحفظ. انتم كلكم لو ما شفنا فيكم في نواة فنانين ما كنتوا هون. بدي منكم لما تسمعوا لتحفظوا تعرفوا تسمعوا، تنتبهوا شو قايله الفنانة، كيف قايله هون، بتاخذ اللي قايلته، بيرجع بفوت من بعد ما انت تحفظ 100%، من بعد ما تحفظي كل وحده منكم تحفظ 100%، بتفوت مرحلة شو؟ الإضافة. إذا في حال إضافة أو اختزال، انتبهوا، يجوز في شيء قالته الفنانة أنتم بتستذوقوه وعادي وكثير طبيعي، و it's matter of taste. وفي مثل بيقول les goûts ne se discutent pas، ما فيك تشرعني خيي. أنا بحب اللون، اعتبر الأحمر، الأصفر، ال orange، الرمادي، الأخضر، whatever، الأزرق. ما فيك أو تختزلوا من الغنية إذا شيء ما حسيتوه مش حلو، ما استذوقتوه. والإضافة، وهون المشكلة الأكبر الأعظم. بيجي حضرة الفنان الصغير مثل حضرتكم انه صغار، انه بعد يمكن انتم بتغنوا اكثر من اكبر فنان، بس بعدكم صغار كفنانين عم تتعلموا. ببلش عرض العضلات والجهبذة والاضافات. بصير اذا بدها ملعقة سكر لتصير حلوة بتحطوا لها 5 ملاعق سكر، بصير الاكلة للكب. طبخه رشه ملح، 3 رشات ملح، 3 بتكب، ما فيك تاكلها مالحة. مغنيكم نفس الخبرية، بدكم تعرفوا تدوزنوا لمغنيكم. فكل وحده منكم، لانه كل وحده هي بصمة وما في بصمة بالعالم مثل الثانية، لانه كل وحده منكم هي fingerprint، بتضيفوا على الغنية ذوقكم. علينا نحن نجي بالاخر يمكن يكون عن ذوقي اقل او اكثر او whatever، ما بعرف، بس بناء على خبره طويلة وسنين طويلة من الخبرة بقول لك صراحة حبيتها، حلوة بمحلها، زيادة ما كثير استذوقتها. بعلي انا هالشجره اللي طلعت كبيرة زبط لها شذب لها اطرافها. فبترجيكم رح نشوفكم كل يوم. ال prime بطل مطول، بغمض عين فتح عين بيجي prime، غمض عين فتح عين بيجي prime. ال prime الثاني صار على البواب. ال prime الاول ما راح اقيمه، ما رح قيمة. استاذ خليل اعطانا كل واحد. انا بالنسبة لي كل واحد كل واحد كل وحده منكم كيف تكون افضل ب 30%. صح. انتبه، 30 30 على المسرح يعني شيء كثير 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 30، لانه scale هو 100 بس 30% يعني 30 ب 30 ب 30 اكيد 33.3 whatever 33.3، يعني هودي بيعملوا 100 يعني الثلث. يعني بالنسبة لي ما كان فظيع. هو ال track المسرح، هو ال pressure، هو ما بعرف، بس مش فظيع يعني ما حبيت بالقفله. ما بدي اقول j'étais déçu، بس خليني اقول يعني عندي higher expectations، ما تلاقي يعني ما كثير اشبعتوا لي نهمه منكم، يعني هيك واحد عطشان حابب يسمع، ما كثير شبعتوني. طلعت هيك، طلعت frustré شوي انه ليش كان فيهم يكونوا بعد افضل. Hopefully انا رح كب اللوم كله على التوتر باول prime، رح كب كل اللوم على التوتر، رح اقول خيي التوتر ورهبة المسرح واقول ال pressure اللي حطيناها عليكم وكل هودي العوامل، وما رح دخلكم، رح اقول هالصبايا والشباب ابرار، رح برئكم. بس prime 2 ما بقى فيكم. انا اليوم خلصت، please احفظوا ويعطيكم العافية. شو؟ حبيت نسأل يعني تقسيم الغنية، كل وحدة باش تغني غنية ولا كل وحدة تغني partie ولا؟ انتوا احفظوا. أنا عندي سؤال. ايه احفظوا، انا ما بقى فيني اطول، احفظوا وبعدين بنحكي. ايه لدول لدول. سريع سريع. شو هو؟ في اغاني ثانية ولا خلاص؟ اكيد في، اكيد. احفظوا هودي بس please احفظوا، I insist، احفظوا هو وبعدين نرجع بنحكي. يعطيكم العافية صبايا، see you. شو بدك؟ اما باش يختار شكون باش يغني. ما تحكي بقى، قطعي نفسك. ميم ما معناش.